السلام عليكم ال clients ديالنا، هذا الفيديو خاص اللي عنده الوليدات وباغي يتهلا فيهم. هانا سيدي البيسات ديال العيد 2024، مرحبا بكم. نبدا معكم بالموديل الاولاني. الناس اللي تيسولونا عندنا بزاف على ensemble 3 pièces بال gilet بالقميجه، لبسه واعرة كلاسيكيه، يا سلام اللهم بارك، بالسروال ديالها، سروال ديالها هو، اللهم بارك. شو تبارك الله، شو شو لبسه كي دايره، شو البارا. نعم سيدي، وفيها من العامين حتى ل 16 عام حتى 14 عام. مرحبا بكم في هذا اللون وفي هذا اللون هذا. ها هو بالنسبة للموقع ديالنا، حنا راه كاينين في الدار البيضاء في درب سلطان قصريه الحفاري. اللي بغى شي commande ولا شي حاجة يتواصل معنا في هذه النمرة هذه، ها هي نخليوها لكم ونوريكم الموديلات ديالنا. بزاف ديال الموديلات، فوق 50 موديل ديال الكسوه، يعني كسوات الاخرين وال top والجودة والحاجة اللي ما عمرك تحشمنا ان شاء الله. شو شو البسه عاوتاني 3 pièces بالسروال ديالها شاي. هاد البيسات تنوريكم الثمن ديالهم 450 درهم، كانوا ب 600، درنا لهم 450 درهم والتوصيل المغرب كامل. واللي بغى يزورنا في المحل ديالنا يدخل ال page ديالنا، راه كاين l'adresse ديالنا في المحل ب localisation، بالموقع، بالفيديو فين كاينين. مرحبا بكم في درب سلطان قصريه الحفاري، تجيو قرب مرسي الجميعه حدا قصريه ديال التاج فين تيكونوا يبيعوا الفضه، حنا على برا في الشوكه. ها الموديل عاوتاني اخر، اللهم بارك، شو تبارك الله، شوف شوف هذا، اللهم بارك، هذا بدون مناقشه. هذا عاوتاني les tailles راه disponibles واللوينات ها هما disponibles. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا ومرحبا بكم، والسلام عليكم.